اليوم تشهيت حاجة حلوة مع قهوتي، mais ما كانت عندي حتى حبه بيض فريجيدار باش ندير بها كاطو ولا كيكه. Alors جات في بالي هاد la recette وقلت نديرها معاكم. عندي لهنايا كاس تاع الحليب مع زوج مغارف كبار تاع السكر و la vanille، نحطهم à côté. من جهة واحدة اخرى نروح نجيب la margarine. انا راني حندير مارغرين ديما، هي اللي معتمدة عليها كامل في الوصفات تاعي والحلويات تاعي، على خاطر بنينه وما فيهاش هذيك الريحة تاع المارغرين. ندوبها، من بعد نخلط هذاك السكر مع الحليب و la vanille ونضيف عليهم زوج مغارف كبار تاع la margarine اللي كنت دوبتها ونكمل نخلط. من بعد نضيف للخليط هذا كاس تاع الفرينة اللي كنت غربلته مع نص paquet تاع la levure chimique ونخلط مليح. وفي الاخير كامل ندير مغرفه صغيرة تاع الخل، هي اللي تمد لي واحد الطراوه هايلة في العجينة ديالي. من بعد نروح نجيب مقلة ولا crêpière تكون ثقيله، ندهنها بشوية تاع المارغرين ونبدا نطيب les mini pancakes هادوما. انا هاد la recette اول مرة نديرها وعجبتني خير من les mini pancakes اللي ما نديرهم بالبيض، على خاطر جات خفيفة بنينه هايلة. Surtout الناس اللي ما يحبوش البيض حين يعجبوكم بزاف، على خاطر ما تجيش فيهم هذيك الريحة تاع البيض. Alors ديروا حفظ للفيديو، جربوهم، ابعثوا لي التطبيقات تاعكم واعطوني رايكم وشوفوا لي النتيجة كيف جاو.